شاء الله. صح، كنت حاسبه الشاويين هما القبايل، مزيان اللي شرحتوا لي اكثر. La taille نحكو parler en la taille comme quoi dis-moi comme si t'as fait ma journée. Ok, je wake up à 9h, t'as un douche, maquillage, je mange un petit pain et avec café, le café. Et après, j'ai maquillé et j'ai الملابس، كيفاش يقولوا الملابس. Et après je rappelais ma fille Jurid et j'ai parlé avec pour une heure. Et après je parlais avec ma compagnie dans l'Algérie pour nouveaux produits pour les dents. Et après je sors avec Jenna et je danse. درت حفلة، je danse avec le neige et avec la glace de terre, la glace de terre, la glace اللي يجي في الأرض، la glace de terre, oui, avec chaussures et 4 heures, 4 heures, 4 heures, 4 heures. Et après manger dans McDonald's. Et après البنات انا خليكم ندي بنتي ترقد، نروح نرقد معها شوية شهر الساعة. اذا عاودوا جاو يطبطبوا ما عندي ما ندير، ما نحلش وصاي، ولا نروح نرقد direct. غدوه الصباح نهضر مع الجار ولا نعيط لتوم، ولا غدوه الصباح نعيط لتوم نقول له توم راني ملي رحت راهم يجوا يطبطبوا. وين ما كون ما نديرش ال live، نهار اللي ما درتش ال live عندي قبل البارح ما درتش ال live ما سمعتش كاع الطبطيب. كي ندير ال live بالك يسمعوني نحكي يجوا يطبطبوا. غدوه الصباح نهضر مع توم نعيط له، لما ردش عليا نخلي له message direct نقول له توم راه كل يوم الطبطيب. مانيش باغية نقول كيما هكا حتى والله البنات مانيش باغية نقول له كيما هكا باش ما يقولش راهي غايره ولا بالعاني راهي دير في كاش قصة، ولا انا على بالي توم كيفاش يخمم. نقدر اللي سجلت اللقطات اللي سمعنا فيهم الطبطيب ترسلهم لي في الانستغرام باش نبعث له. انا مانيش باغية نخبره، كون نخبره يقول بالعاني راهي تخدم في كاش قصة. انا ما عندي الخاطر باش نخدم القصص. لذلك مانيش باغية نكونتاكتيه direct. OK البنات انا نخليكم ندي بنتي ترقد ونجي. OK البنات قالت لك ايه ال live درتيه تلقاه مسجل، من بعد كي خبريني وين نلقاه مسجل باش نكوبي عليه. ما ترقديهاش هكا، يعني بلا ملابس، كاع نرقدوا بلا ملابس حبيبتي. يلا البنات نتلاقاو غدوه ان شاء الله.